زراعة الأسطح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحلى متابعين ليا في الدنيا، متابعيني اللي بيحبوا الزراعات. يا مساء الفل يا مساء الجمال على عيونكم كلكم. وما تنسوش تدعموني باللايك. النهاردة بإذن الله هنجمع الكوسة اللي زرعناها مع بعض. زي ما هقول لكم الخطوات بتاعتها والتسميد إن شاء الله مع بعض. شايفين بسم الله ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أول حاجة معانا الكوسة بتحب يعني بتحبش مية كتير. تمام. فالتسميد بتاعها بيكون سهل وبسيط. دلوقتي انا معايا معلقه من الخميره، معلقتين من السكر وميه فتره، ودوبتهم كويس جدا وسبتهم على المطبخ 3 ساعات. وبدات ارش الكوسه بتاعتنا زي ما حضراتكم شايفين كده، رشه حلوه، وبدات ارويها رويه حلوه زي ما حضراتكم شايفين كده. دلوقتي بسم الله ما شاء الله ولا قوة إلا بالله، الكوسة بتاعتنا منورة ومزهرة، وبدأت الثمار بتاعتها تبان زي ما حضراتكم شايفين كده. صلوا على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، واكتبوا له في التعليقات عليه أفضل الصلاة والسلام. وما تنسوش تدعموني باللايك عشان القناة بتاعتنا تستمر بإذن الله. وكفاية ان انت زرع حاجة بإيدك جميلة، شايفين المنظر؟ سبحان الله ما شاء الله ولا قوة إلا بالله، جميل جدا. طبعا دلوقتي زي ما حضراتكم شايفيني أنا بعمل لها تلقيح يدوي زي ما حضراتكم شايفين. معايا عود كده، وببدأ أخد من الزهرة وأحط في الزهرة التانية. ده بيسموه تلقيح يدوي. لو هي كميات كبيرة جدا جدا في الحقول طبعا بيبقى التلقيح صناعي بالحشرات والنحل والحاجات دي. فبدأت شايفين ما شاء الله، بدأت الكوسة بتاعتنا هي تكبر معانا. شايفين ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. هبدأ دلوقتي ان اخد الكوسه بتاعتنا اجمعها زي ما حضراتكم شايفين بسم الله ما شاء الله ولا قوه الا بالله. السطح بتاعنا ده اول اخر مره تشوفوه بالمنظر ده. عملنا له اعاده تدوير وجملناه وبقى جميل جدا جدا. ان شاء الله هتشوفوه في الفيديوهات اللي جايه. هيبقى هيعجبكم جميل جدا، مفيش التراب والحاجات دي كلها. هيبقى نضيف وهيعجبكم باذن الله. يلا ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك.